اقول لك عتيوي، اجا شهر رمضان، احسك مغلس، نريد مسواق نتسوق. شهر رمضان شهر الطاعة، مو شهر المجاعة، همكم بس بالأكل. لعد شلون نظل شهر ما ناكل غير فطور وسحور؟ قولي ايش محتاجين حتى من اطلع اسوق لكم، ما وصيك كتبي لي جريدة حتى اسوق السوق كله. عليه من تطلع وتتعب نفسك؟ انطيني فلوس وانا اروح للسوق اخذ فنجس وياي. فنجيس فنجيس، تعالي وينك؟ ها ماما، صحتيلي؟ وجع وسم، انا كم مرة قلت لك لا تدخلين بالبيت وانت لابسه نعال، مرة ثانية اخذه وقطع على راسك، سمعتي لو لا؟ ما ادري، نسيت ولبسته، ما قلتي لي شنو تردين، صحتيلي. روحي لبسي حجابك حتى ترحين وياي للسوق، اريد اتسوق كومة غراض، ما اقدر اشيلين حتى تشيلين وياي المسواق، مو تتأخرين. يلا ماما، راح الوقت، راح يصير المغرب وانت بس تنظفين. شلون نطلع ونعوف البيت وسخ؟ كل شي يصير، نموت، يصير بينا شي، الناس تشوف وساختنا وعماتك تشمتن بينا. يما دخيلك، وين رايحين؟ نجاهد بالحرب؟ رايحين نتسوق ونرجع، ما نتأخر. طماطة طماطة، عوزها بالسطاوة، قرب يا ولد، اسود بو يسود، وحش الطاوة بأليف، قرب يا ولد. والله سطرت راسنا، يا طماطة يا بتيتة، ترى نشوفك تبيع مخضر مو تبيع ملابس. اعتذر منك حجية، قولي أمري. بيش كيلو الباذنجان والطماطة؟ كل المخضر الكيلو ب1000. انطيني كيلو وين باذنجان، وكيلو وين فلفل أخضر، وكيلو ليمون، وكيلو وين طماطة. تدللين حجية. وهاي الزوادة العبد السادة. منين جتنا هاي الحمى القلاعية ما ادري شو اسمها، يعني بعد ماكو لا تشريب لا برياني لا كباب لا دولمة. تعالي ندخل للمحل ونشوف اللحم ونودع النظرة الأخيرة. آخ يا الركب، آخ يا المفاصل، آخ يا الظهر الظهر. نورة أنا تعبت، راح أنام شوية وأنت رتبي المسواق وغسليه. تمام ماما، هسه أغسله. ماما ماما اقعدي. بسم الله الرحمن، خير ايش صاير؟ منو مات يا ستار؟ والله احتاريت وياك، اجي اقعدك بكل هدوء تفزين وعبالك احد ميت، ما حد مات، قعدتك لان صارت الساعة 4:00 العصر ولهسه ما سوينا الفطور. انا مو قلت قاعدين من وقت، هسه الساعة 4:00، بعد وين الحق اسوي الفطور؟ تعالي انت وقت شوية لين بطبخ وساعديني. عوفني يا امل. وليد، انا اعتبرتك مثل اخوي وصدقت بيك، قلت لي اسبوع رجع كل الفلوس، صار لك اكثر من اسبوعين. هسه انا واقع بورطه وش قاعد هاي المسلسلات ما تخلص، تخلص واحدة تبدأ واحدة. وهسه الساعة 9:00 والمطبخ مهوس، يقول لك من شجرة بيه قنبلة. ما تقومين تغسلين الماعين، لو هم تريدين انا اغسلهن، عندي بنات اثنين لا فوت ولا زود. أنا رحت وياك للسوق وشلت الغراض والمسواق، تعبانة، خلي نور تغسلهن. لو تطلع نخلة براسك ما أغسلهن، العصر كله أغسل بالمواعين، وهسه هم أغسل مواعين الفطور. يلا قوم انا غسل المواعين، المرة مكانها المطبخ. انت اسكت ما عليك، لا تتدخل بسوالف النسوان. صاير لسانك طويل يراد له قص. سندس انت قوم غسل المواعين ورتب المطبخ، اختك العصر غسلتهن. اوف يا ربي والله تعبانة، والمواعين ايش كثرهن، ايش يغسلهن الي وانا استوني فاطرة. والخمول اللي يجي ورا الفطور لو يشد حيله شوي يصير بنك عام. واخيرا كملت المواعين، ظهري انكسر، يقول لك عندنا عزيمة ايش كثرهن. يوه بعد القدورة ما غسلتهن. أحسن حل هذا، أنقع القدورة وأخليهن على صفحة. شلون الفندس العجوزية؟ عود غسلت المواعين وعافت القدورة، إذا هي سوت يم عيالها ثاني يوم يطلقونها ويرجعونها، أنا علمكم معطوب.